السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. في الفيديو الأخير تكلمنا على لي تيب دو ريزونمون. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفو لي بلان بحال الديالكتيك، الاناليتيك اتسيتيرا، يعني نشوفوهم هما والأمثلة ديالهم. نبداو بالبلان الأول اللي هو لو بلان ديالكتيك على تيز اونتيتيز سانتيز، يعني على حساب التدرج ديال الأفكار والفقرات. نشوفو التعريف ونشرحوه. Plan au conflit de les deux premières parties, confrontation, contradiction, et de la troisième partie, résolution. Dépassement de la contradiction, solution, أو لا oui, non, على حسب البارتيات الأولى والثانية. peut-être أو لا pour, contre, solution على حسب البارتي ثلاثة. أو لا وي نو ديباسمون ريزوليسيون، يعني مع أو ضد، والنهاية أو النتيجة النهائية أو الرأي الأخير. هذا هما الترتيب كما شفنا في العنوان، يعني تيز اونتيتيز وسانتيز، يعني كل واحد وكيفاش كيرتبهم ولا كيفاش كيعرفهم، ولكن هادو هما الأساس ديال البلان ديالكتيك. نشوفو واحد ليكزومبل اللي نخدمو عليه هاد القاعدة. نشوفو السي جي ديال لاغ إتيل إنيتيل، يعني واش الفن غير صالح. نشوفو كيفاش نردو على هاد السي جي وكيفاش نخدمو البلان ديالكتيك. عندنا بلان تي ا اس، يعني thèse, antithèse, synthèse. نبداو بلا thèse. Oui, bien sûr, l'art est inutile. C'est un ornement de la décor, on peut très bien s'en passer pour vivre. يعني لا thèse هنا هذا بحال اللي مشى لنا مع الفكرة، قالك فريمون الفن غير صالح، يعني ما عندنا بغرض. ندوزو للانتيتيز اللي هو العكس ديال الفكرة، يعني اونتي هي عكس انتيتيز. Non, l'art n'est pas inutile. Il est utile. Art et engagement, il y a des peintures, des écrits engagés qui nous incitent à nous engager, à agir, à prendre position. C'est مثال بيكاسو، سارت، etc. هاد الانتيتيز قالك سيدي بأن الفن ما يمكنناش نقول عليه غير صالح لأنه كيفيدنا، يعني هو فند لنا الفكرة الأولى. يعني انا كنعطي المثال بعجاله باش نوضحوا الشكل ديال البلان ديالكتيك. نشوفوا الفقره الثالثه، عندنا السانتيز والديباسمون دو لا كونتراديكسيون. même que l'art semble plus vain, l'art pour l'art il n'est pas inutile car il nous ouvre l'esprit, nous fait envisager d'autres horizons, nous empêche d'avoir des œillères, nous fait rêver, nous fait communiquer, partager, nous donne du plaisir et nous fait donner du plaisir aux autres, etc. يعني هنايا كان سانتيز او الخلاصة ديال التيز والانتيتيز. يعني الخلاصة انه قال لك سيدي بان الفن هو شي حاجة اللي ضرورية في الحياة وعندها بزاف ديال الفوائد في الحياة ديالنا، من ناحية الكومونيكاسيون، المتعة. يعني هو ماشي غير فن من أجل الفن، وإنما عنده آفاق أخرين. هذا هو البلان ديالكتيك، يعني تيز أنتيتيز اي سانتيز. نفوتو ونشوفو البلان ديالكتيك بالمقلوب، يعني فارياسيون دي بلان تي ا اس اي بلان ا تي اس. يعني نبداو هنا بلونتيتيز، نبداو بفكرة نقيضة للسي جي وعاد نديرو لا تيز وعاد موراها السانتيز. On commence par des arguments contre et oppositionnels pour enchaîner sur des arguments
d'abord et trouver ensuite la solution de la synthèse. Dans ces cas, la synthèse est souvent une amplification positive de la thèse. Le modèle a l'effet de retournement et de surprise, est plus brutal, mais peut-être encore plus béton. Après la négation, la révélation. يعني هنايا كما قلنا البلان ديالكتيك كاين اللي يقدر يبداه بالافكار المعارضه او الافكار الناقده هما الاولين يعني لونتيتيز وعاد نرجعوا للاتيز. نفوتو دابا نشوفو ان اوتر بلان اللي هو بلان اناليتيك او لا تيماتيك. شوفو التعريف: plan ou on analyse un sujet ou une notion, très pratique pour notion, par thème ou par aspect. Le but est d'analyser les aspects essentiels du sujet, d'en faire l'auteur en traitant par rubrique les champs les plus importants du sujet. هذا البلان هو بلان تحليلي، يعني كنحلو فيه الافكار، الجوانب ديال الفكره او السيجي اللي غادي تطرح لينا. بحال دابا على سبيل المثال السوبرستيسيون، يعني في لابواط ميغفاي ديال الاولافاك، يعني كمثال في الهومو ديال لابواط ميغفاي كاين السوبرستيسيون، واحد الطيم اللي هو الخرافه. يعني نشوفو كنحلو هاد الخرافه، الجوانب ديالها كنعالجو يعني الاصول ديال هاد الفكره، الافكار اللي كيجيبو هما ديال الخرافات ايتترا. وكمثال البلون ديالكتيك ما ذكرتوش لابان دومور، يعني لاطيز، يعني واش لابان دومور مزيان ولا الحكم بالاعدام مزيان. كاين اللي يقولك مزيان باش يحد من الاجرام والى غير ذلك، كاين اللي يقولك العكس، لا ما مزيانش لانه عمل غير انساني وكيقضي على الانسانيه وما الى غير ذلك. يعني كمثال البلون ديالكتيك كذلك. نفوتو نشوفو مثال هاد البلان اناليتيك. اكزامبل سيجي ليميغراسيون ان فرانس، يعني الهجرة في فرنسا. البلان غادي ندرسو لونجو بوليتيك، لي زونجو بوليتيك دو ليميغراسيون، لي زونجو ايكونوميك دو ليميغراسيون، لي زونجو كولتوريل دو ليميغراسيون. يعني نشوفو الجوانب او الرهانات السياسية ديال الهجرة، الرهانات الاقتصادية والثقافية ديال الهجرة. يعني كندرسو الجوانب ديال السي جي او لا لو تيم اللي غادي تحط لنا. وكيما عطيت المثال بالسوبرستيسيون او الخرافات. نفوتو نشوفو لو بلان سي اف سي او لا بلان ايتيد دو كا. Plan pratique pour étudier et analyser un problème, une notion, un événement localisé dans le temps et dans l'espace. هذا واحد البلان كندرسو فيه واحد المشكلة أو واحد السيجي في زمكان معين. نشوفو الشيما ديالو كوز في كونسيكونس، يعني أسباب ديال هاد البروبليم هذا ولا هذا المشكل، لي في ولا افعال ولا زيفينمون والاحداث اللي تما، ولي كونسيكونس يعني النتائج. عندنا كنجاوبوا على بوركوا اللي هما الاسباب، كوا وكومون اللي هما لي في، دونك البيت ولي بيرسبكتيف دافونير يعني لي كونسيكونس هادو ولا سيتياسيون فينال. على سبيل المثال لي غومو ديال الاولاباك عندنا لا سوليتيد في الغومو ديال لابواط ميغفاي، يعني الوحده. يعني نشوفوا الاسباب ديال هاد الوحده، شنو كيحدث فيها، يعني المظاهر ديالها، ونشوفوا النتائج ديالها ديال لا سوليتيد، يعني النتائج الاجتماعيه والنفسيه على داك الشخص وعلى الاسره ديالو والمجتمع ديالو. يعني عطيت مثال وصف. نشوفوا أمثلة أخرى من خارج المقرر. ليميغراسيون ان فرانس دوبوي لي زاني 70، يعني الهجرة في فرنسا في لي زاني في سنوات السبعينيات.
البلون غادي يمشي بهاد الطريقة. لي كوز كما قلنا الأسباب، لي كوز دو ليميغراسيون في داك البيريود، يعني في الهجرة، الأسباب الهجرة، les différentes vagues d'immigration en France et les conséquences de l'immigration en France et sa portée sur l'époque actuelle, les conséquences démographiques, politiques, économiques, culturelles et sociales. يعني مشينا بنفس الطريقة، ناقشنا الأسباب ديال الهجرة، لي في ديالها، الأحداث ديالها والمظاهر ديالها وما إلى غير ذلك، وفي النهاية وصلنا للنتائج، يعني النتائج ديال داكشي ديال الهجرة في ليبوك اكتيل، يعني في الوقت الحالي، نتائج ديموغرافية وسياسية واقتصادية ثقافية واجتماعية. وكما قلنا حنا عطينا مثال بالدرس ديال الأولاباك لا سونيتيد. نفوتو نشوفو مثال اخر اللي هو لا سكوند غير مونديال، السجي ديال السكوند غير مونديال، يعني الحرب العالمية الثانية. البلون غادي نديرو كيما قلنا لي كوز في الاول دو لا سكوند غير مونديال، يعني الاسباب ديالها، لي كوز اولا لي ريزون يعني المصطلحات. لي فيزيسونسيال دو لا سكوند غير مونديال، يعني الاحداث الاساسيه اللي كانوا في الحرب العالميه الثانيه. وثالثا لي ريبيركسيون دو لا سكوند غير مونديال سيغ لا بيريود اكتيل، يعني التأثير ولا النتائج اللي خلات لنا الحرب العالميه الثانيه واللي مازال كنعيشوها دابا، يعني التأثير ديالها على المرحلة الحالية ولا الوقت الحالي. نفوتو نشوفو آخر بلون اللي هو البلون كومباراتيف. On pourrait enfin envisager un tout dernier type de plan plus rare qui est le plan comparatif lorsqu'il s'agit par exemple d'analyser le même problème ou le phénomène dans 3 pays différents et de les comparer. Dans ce cas-là, on suit en principe le plan convergence-divergence, ce qu'on peut retirer de la comparaison et qui présenterait une solution pour les éléments comparés. يعني هذا البلان ديال المقارنة ولا التشبيه، يعني كنقارنو على سبيل المثال كما قلت واحد المشكلة أو واحد الظاهرة في 3 ديال الدول معينة، كنشوفو داك المشكلة كيفاش كيتعايشوا معها في داك 3 ديال الدول، نقارنوهم، المقارنة والتشبيه وما إلى غير ذلك. نقدروا نديروا مقاربة كاع لي 3 غومون ديال الأولاباك، بحال ديرني جوردان كونداني، يعني لي طيم ديالو لا بوطا ميرفاي اللي هو واحد الغومون اوتوبيوغرافيك. نشوفو لون تيقول لي بياس تياترال، يعني هما الفروقات، واحد غومون واحد بياس تياترال، يعني كل واحد والطريقه ديالو، وكل واحد والصيغه ديالو، كل واحد الشكل ديالو، وكل واحد المضامين ديالو. على سبيل المثال بياس تياترال نقدروا نمثلوها، يعني سيور سين رومون ما يمكنناش نمثلوه، كيبقى غير اكري غير مكتوب، وهكذا. يعني كنديروا واحد الفروقات او واحد تشبيه ومقارنة ما بين واحد 3 ديال الظواهر أو 3 ديال التساؤلات إتسيتيرا. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بعد ما تكلمنا على 4 ديال لي بلون دياليكتيك، اناليتيك لي دو زوتر. وغادي نودعكم على امل اللقاء بكم في درس جديد وفيديو جديد. الفيديو القادم يكون على لي بروغريسيون تيماتيك. وبهذا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده، واللي مازال ما دارش الاشتراك يدير الاشتراك باش يوصلوا الفيديوهات الجدادين، وخليوا لي تعاليق اللي عنده شي اشكال او لا. ومع السلامه.